اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، surprise جديد. شو اليوم ال surprise؟ X surprise. اليوم رح نفتح معاكم X surprise ونشوف المفاجآت فيها والالعاب، ورح نركب الالعاب خطوة بخطوة، واكيد رح يكونوا الالعاب كثير حلوين، فلهيك خليكم معنا. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا ال like، share، subscribe، ويلا يلا نبلش. اول شيء انا شهد وانا حلا. اذا حبيتونا لا تنسوا تشتركوا بالقناة تبعتنا. وهلا رح نبلش بال Small Big. يلا خلينا نجيب. انا بدي هي وانا هي. شكل شغله حلوة. وانا اكيد شغله حلوة. اكيد شغله حلوة. خلص خلينا نفتحها مع بعض. Wow puzzle، انا طلع لي بازل. شوفوا الصورة هلا بدنا نركبها انا وحلا. وفي مسكه green and pink. ياي كثير حلوين. ورجيني السيارة ممكن؟ هاي هي الصورة. بيب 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 بيب. وعن يلا يلا هلا ال surprise اللي بعده. هلا رح نبلش بال Big X. Big X. انا عندي pink للبنات وانا عندي blue للصبيان. وطبعا بما انه blue للصبيان اكيد رح يطلع في سيارات او اشياء من هذا النوع، يعني اللي تبع الصبيان. وانتي؟ وانا بما انه pink للبنات رح يطلع لي دميات، انه اشياء لطيفة، يعني اشياء حلوة يعني بتلبق للبنات. يلا وهلا رح نبلش بفتحهم. انتي تبلشي ولا انا؟ مع بعض. Wow ياي ليك ايش طلع لي. حلوة مثل ما قلت لكم يطلع سيارات. ورجيني تبعتك. كثير كثير حلوة. شوفوا هي اشياء بنو، وفي اشياء كثير حلوة مثلا للصبيان، في سيارة طلعوا blue وسيارة ثانية. ياي so cute. خلينا ننتقل لل surprise اللي بعده. اوه وهلا وصلنا للشوكولاتة. يلا هلا خلينا ناخذها. وينها؟ وينها؟ Surprise! Surprise. هاتي هاتي انا. شو رايك حدا بياخذ الشوكولا وحدا بياخذ الالعاب؟ Okay انا موافقة. انا بدي الالعاب اكيد. انا بدي الشوكولا. يلا افتحيها. Yummy اكيد رح تطعميني من الشوكولا ما هيك؟ لا امانة. فكر بالموضوع. Yummy بس لقمة لقمة امانة. هذه العابك؟ Please. طيبة. ايه ولعبتي لعبتي حلوة. Wow ليكي ما احلاها اسوارة. فيني اخذ من هون طلعت. شوفي احلاها. شو ما رح تعلمي؟ اكيد لا، اذا ما طعمتني ما بعرف. انا بطعمك. انا بعرف. Okay. وهلا وصلنا للفقرة الأخيرة واللي هي Extra Big X. يلا يلا مش محلى. اضحك اعطيني cheese. يلا يلا. شو رايك حجرة ورقة مقص؟ موافقة يلا. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. يلا خليني العب معك امانة. Okay يلا. ياي ليك بتنعمل حصالة. Wow حلوة اكيد. يلا يلا بسرعة. يلا انا كثير متحمسة. ياي افحص. كثير حلو فتح البيت، الشعور كثير رائع. يلا افتحيها. 1 2 3. 1 2. Wow شوفي لحظة شو هالشغلة شغلة. شوفي البسكليت ما احلاه، بالوني. ياي wow، شوفوا مسكة مسكة و yellow و pink. اثنين pink ووحدة yellow. شوفوا ما احلاها. ياي، وهي العاب ليجو. شوفي السيارة. شوفي ياما سيارة لون blue blue و green. شوفوا احلاها. ثواني. اوه بنبونة. wow شوفي مسدس. ياي هذا للصبيان. شو حلو. يلا حلو. تعي هلا بنركب العاب الليجو. يلا بسرعة. اوه يلا يلا نركبهم. شكلهم بدهم كثير شغل، مو هيك؟ طبعا. يلا يلا، هي كثير حلوة وممكن انه تنعمل على الصالة. اليوم كان عندنا surprise ات كثير. أول وحدة كانت small eggs، ثاني وحدة كانت big eggs، أما ثالث وحدة كانت chocolate eggs، رابع وحدة كانت extra big eggs. إذا حبيتونا لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل شيء جديد. انتظرونا بحلقة جديدة و surprise جديد. بنحبكم كثير. Bye. Bye.